عندك هون؟ يعطيك العافية. الله يعافيكي. تفضلي مدام أرو. آنسة لو سمحت، لسه بدور على نص التاني. نشكرك أنسة أروى لتطوعك معنا للمشاركة في الدراسة الخاصة ببرنامج 10-12. أنا الدكتور الباحث المسؤول عن أخذ استبيان اليوم عن الدورة الشهرية. هيك من أولها الدورة مرة واحدة؟ باعتقادك شو هي الفكرة السائدة عند المجتمع عن الدورة الشهرية؟ يعني الناس بتقول إنه دم وسخ بيطلع من جسم البنات مرة بالشهر. اعتقاد شائع وخاطئ. الأنثى البالغة جسمها بتهيأ لاحتمالية الحمل كل شهر، وإذا ما صار في حمل الجسم بتخلص من الدم والأنسجة الناتجة. كيف كان شعورك بأول مرة صارت عندك الدورة؟ كنت خايفة لأني فكرت حالي عم بموت من نزيف، وكنت متوجعة، بس أمي سكتتني وقالت لي إني زهرت وما أجيب سيرة قدام أبوي، وكانت تبعت أخوي الصغير يجيب لي كوتكس من المؤسسة بكيس أسود، بس ما كانش يعرف شو هو، فلما سألوا البياع بأجنحة ولا بلا أجنحة تكركب. تمام. ما هو الشيء الذي لم تتوقعيه عند أول حيض؟ الشيء الذي لم أتوقعه عند أول حيض إنه طلع دم أحمر. والله كنت رح أغيب، كنت مفكرة إنه زي بالدعايات رح ينزل لون أزرق. آسفة. تمام. هل بتعتبري إنه الدورة الشهرية بتمنع الفتاة من ممارسة نشاطات معينة؟ كتير اكتئبت لما زهرت، لأنه بطل مسموح لي ألعب زي أول ولا بسكليت ولا أسبح حتى مع إخواني. الدورة الشهرية مش سبب يمنعك تمارسي أي نشاط بتحبيه. أنت مش فاهم لأنك مش بنت، منقدرش حتى نتحمم وقت الدورة، أحسن لنسقط الولد لما نتجوز ونحبل، وبعدين أسبوع كامل بيروح علي أسكم الكف الأحمر. علمياً ما في إشي بيمنعك تاكلي بوضة أو تتحممي. بالعكس، الحمام الدافي بريح والنظافة كتير مهمة. الحمد لله، لأنه نفسي أخلف 4، خالد وخلود فرح وفرج. أنت أبو إيش؟ عندك أولاد؟ أنسة أروى، باعتقادك ما هي أسباب عدم انتظام الدورة الشهرية؟ إذا صار في حمل طبعاً. الحمل أحد الأسباب، لكن مش دائما بيكون السبب الرئيسي. على الأغلب عند بعض الصبايا الدورة بتكون غير منتظمة في سن البلوغ لحد ما الهرمونات تستقر، وكمان تغيير الروتين، فقدان الوزن، ستريس، وفي بعض الأمراض مثل السكري ومرض السل إلهم تأثير على انتظام الدورة. مرة صارت معي على فكرة، وأمي قالت لي بدي أخفيكي مثل ما اختفت دورتك، فكرتني بروح هون ولا هون، وأجبرتني أقعد في البيت وما أطلعش لحد ما إجتني. بتذكر صاحبتي رحاب خافت أكتر مني لما تأخرت عندها وفكرت تنتحر، بس إجتها تاني يوم الحمد لله. تمام. شو هي الأعراض اللي بتواجهها أثناء الحيض؟ وهل بتأثر على أدائك بشغلك؟ يعني بصير نفسي بالشوكولاتة أكتر وبحبحب، وبصيبني وجع بطن وظهر أول يومين، بس بشد على حالي وبحكيش، مش مثل أدريانا اللي معانا في المكتب بتصير تلوي وتصرخ علشان ما تشتغلش، ولا بفرق عندها تحكي إنه جيدها. كتير من البنات والنساء بيصيبهم وجع زايد لا يحتمل، وبيستدعي الانتقال للمستشفى أو بيحتاج لعلاج، أو ممكن عملية إذا كان عندهم متلازمة تكيسات المبايض أو بطانة الرحم المهاجرة مثلا. مهاجرة؟ يا أمي، وكيف نعرف إذا عنا هيك إشي؟ بطانة الرحم المهاجرة اندومتريوسيس بتصيب ملايين النساء، وبيشعروا بألم غير محتمل في منطقة البطن شبيه بألم الولادة، وعندك كمان ألم عند التبول، وبكون نتيجة نمو نسيج خارج الرحم وممكن يؤدي للعقم. طب وتكيس المبايض؟ زيادة بنمو الشعر وزيادة بالوزن بالإضافة لألم مع حرارة مرتفعة وغثيان واستفراغ، بس على الأغلب بتختفي التكيسات بعد كم شهر بدون علاج، لكن من الضروري أخذ فحوصات الحوض المنتظمة لتشخيص أي تغيرات في وقت مبكر. والله لا أخبر كل وحدة بعرفها تعمل موعد عند النسائية وتفحص. شكرا لوقتك أنس يا أروى، هيك بنكون خلصنا. طب أنا بصير أسألك؟ تفضل. عندكم وظايف؟ صار عندي كل هالمعلومات حرام ما أتوظف، يعني احسب اللي تعلمته نص التدريب، مش شو؟ بدك CV؟
مهم نعرف إنه الدورة الشهرية أمر طبيعي ما بيستدعي الخجل ولا الخوف، والوعي مهم حتى نبعد عن المعتقدات اللي ممكن تنقل خوف غير مبرر من جيل لجيل وتحرمهم من ممارسة حياتهم بشكل اعتيادي صحي وآمن. وفي حال كانت الأعراض غير عادية لازم نطلب المساعدة لنشوف طبيب مختص، لا العيب بيعالجنا ولا الخجل بحمينا. أنا رانيا الكردي، فنانة وإعلامية ومدربة مهارات حياة.